أهدي هذه القصيدة لعام 2023 ميلادي، أعاده الله على الجميع في خير، عسى أن ينال العذاب من يسمع. صدفة أنا وياك تقابلنا ما كان على الخاطر ولا على البال، ومنها كبرت محبتنا ولقيتها يا زير راس المال. في القلب سو فله مستشفى والعين مدخل صالة استقبال، مش هلا ونيت تسمعنا وتعلم تعذيبي وكيف الحال. شمام عايشي قلب استبنى، المشكلة في القلب لاقي المال. على المحبة يمتبايعنا كلها باعه بلا دلال، ايش الذي فشل محبتنا كله سببه نذل من الانذال. ولا اشرح من حب ما عشنا ولا يسمع لنذل مهما قال. مقهور شفني متفارقنا ودمع عيني دائما سيال، ارحم عوض يطلب ويترجى ضحكتك نغمه داخل الجوال. من شان لا دقيت تفرحنا فرحه تشابه فرحه الاطفال، ومن شان لا قد بت بتهنى لانها عيونك سهمها قتال. بعيون حربيه اذا تعنى بيزلزل الدنيا بها زلزال، والعاد شي مخبى ولا ملجا حرك طبول الحرب يا طبال. يا رب يا رحمن تحمينا وتحمي الجمل يضيع على الجمال، وتحياتي للجمهور. أهدي هذه القصيدة بمناسبة دخول العام الجديد 2024 ميلادي، عاده الله على جميع المسلمين بكل خير. أقول كارثة المحب، لا غبت ساعات عني وانت عديت على الساعات، أكبر جريمة من فراقك من التعذيب، عاد حد عرفني نحمد الله يمجات العواقب سليمة. كل ما بغيت أطلب إلا الهجر لا لتفجرني، يكفيك ركب ونصف الديس وفوة القديمة، وبال قدم طلب يعطوك قصر الحسيني والعكابر كما يعطوك حيود النويمة. لا ذكرتك حرام النوم ماشي يجيني يهزني الشوق، ونكش لي الذكريات العظيمة منها الأولة لا دعيت سرعة تجيني، والهدية معي في اليد عنبة وليمة. المهم المحب أنت الذي بتنهيني، النصر بحالفك أما أنا للهزيمة. ما معك حب ياباني معك حب صيني، شلها يا عوض قبصة حشيم من حشيمة، وتحياتي للجمهور. أحسن.